السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذا دروك راني نحضر في التاكوس، يعني عجينه التاكوس جبتها جاهزة ودرت فيها الكاشير ال pâté، ودرت فيها حتى fromage، ودرت فيها حتى هي المايونيز والبيض، يعني درتها حاجة خفيفة هذه تاكوس، ودرت معها عصائر. يعني لكم شاهدوا الفيديو وشوفوا واش حضرت في هذا التاكوس. نقول لكم شهيتكم بالجنة. سلام. نحب ال pâté يعني والبيض المقلي، يعني البيض المقلي ما نحبوش بزاف، والبطاطا حتى هي ما نبغيهاش بزاف، وهذا المايونيز. دروك حمرت هذا التاكوس، دوك نعاود نخليه يزيد شوية يتحمر وبعدها نحيه. ودرت معها عصير، ودرت معها عنب حتى هو العنب والسلطة والعصير. سلام.